أهلا وسهلا فيك في الدرس الثالث من سلسلة تعلم سكتشب. في الدرس الأول تعرفنا على واجهة البرنامج، التول بارز، الأكسس والطرق المختلفة اللي ممكن نشوف الموديل من خلالها. في الدرس الثاني تعلمنا بعض الأوامر المهمة اللي ما نقدر نستغني عنها خلال استخدام أي سوفتوير، مثل السلكشن، الكوبي، الاري والفليب والميرور، سكيل وروتيت، وتعرفنا على سكتشب 3D warehouse. لو ما شفت الفيديوهات السابقة أنصحك تشوفهم، الروابط في وصف هذا الفيديو عشان يكون عندك أساس قوي تبني عليه كل درس جديد. خلال هذا الدرس بنبدأ نرسم في البرنامج باستخدام أدوات الرسم الأساسية مثل اللاين والريكتانجل، السيركل، وبعض الأوامر مثل البوش والبول والميجرينج تيب، بروتراكتور تول والإريزر والأوفست وأمر ديفايد. أول أداة ما بنتعرف عليها اليوم هي أداة اللاين. اللاين تول من الأدوات الأساسية اللي نستخدمها في الرسم في البرنامج. نلقاها في التول بارز إما من هنا أو هنا، أو بالضغط على حرف ال في الكيبورد. الطريقة اللي نرسم فيها إنه نبدأ نختار النقطة الأولى ونتحرك ونقدر نشوف الهنت أو الهنت تيب على اليسار مكتوب select the end point or enter a value. نضغط النقطة الثانية. نقدر نشوف من الهنت كل المعلومات في كل التولز. خلي عينك على هذا البار اللي هنا. لو تبغى ترسم بمحاذاة نقطة معينة، مجرد انك ما تضغط، مجرد انك تجي عليها تبعد ترسم النقطة الثانية وتستمر في الرسم. ابغى ارسم محاذاة هذه النقطة، بس انه اتحرك واجي هنا اتحرك. لو ما جاب لي هذه النقطة من نفسه وانا برسم، اروح بس لها كأني بلمسها بس ما بضغط عليها وارسم محاذاتها. من المهم وإحنا نرسم نتأكد إنه نحن نرسم على الأكسس. نقدر نرسم ونشوف المقاسات مباشرة هنا، ونقدر ندخل فاليو معين. يعني مثلا أقدر أرسم وأشوف لما القيمة اللي أبغاها لما أوصل لها أضغط الإند بوينت، أو إني لو أبغى أرسم باستخدام قيمة معينة وأنا أرسم، ما أروح أحاول أكتب هنا، لا، مجرد إني أدخل الفاليو على طول، مثلا 2 متر وأنتر. لو تبغى تطلع من الأمر خلال وأنت ترسم، مجرد إنك تضغط على الاسكيب كي، أو وأنت ترسم اضغط على السبيس بار يرجع لك الأداة السلكشن. آخر معلومة في هذه التول اللي هي اللاين تول، إنه تقدر تستخدم، إحنا نبغى نرسم على الأكسس، بس أحيانا يعني ما نقدر نحرك كثير، نحاول نوصل للأكسس اللي بنرسم عليه، خصوصا لما يكون عندي جنبي شيء مرسوم. بحاول أرسم على أكسس معين ما أقدر، فأستخدم الأسهم اللي على الكيبورد. زي ما أنت شايف تغيرت من thin line ل thick lines، فبكذا أرسم بهذا الاتجاه. لو أبغى أغير وأنا أرسم، أروح مثلا بالأسهم بالاتجاه الثاني، تسهل كثير علي عملية الرسم. دائما الأسهم تسوي لي اللوك للدايركشن. بالنسبة للريكتانجل تول، نقدر نختارها من الآيكون، نضغط على الآيكون من هذه التول أو من هنا من البار، أو نقدر نروح من قائمة درو ونختار شيبس وريكتانجل، أو زي ما انت شايف اختصارها R على الكيبورد. استخدامها قريب من اللاين تول. نضغط نقطة البداية وبعدها نقطة النهاية. لو نبغى مستطيل أو مربع بمقاس معين، مجرد إنه نضغط نكتب القيمة الأولى، بعدين كوما، حرف الواو على الكيبورد، بعدها القيمة الثانية وانتر. لو غيرت رأيك ما في داعي تروح تعيد بروسيس الرسم. طول ما انت الآن دخلت الفاليو تقدر تغير، مثلا 2 متر باي 2 متر وتحط انتر. غيرت مثلا 1 كوما وانتر. من المفيد جدا بكل التولز تشوف الهنت اللي على اليسار. بديت ترسم، شوف مكتوب لك كنترول درو اباوت سنتر، يعني لو انت تبغى ترسم من السنتر تقدر تضغط على الكنترول وكذا بيرسم لك من السنتر. تبغى ترجع ترسم من الكورنر، اضغط على كنترول مرة ثانية وترجع ترسم من الكورنر. نستخدم الأسهم لو نبغى نرسم باتجاه معين.
مثلا لو جينا كذا نلاحظ انه هو جاني نرسم بهذا الاتجاه، ابغى ارسم في الاتجاه الثاني اقدر ارسم بهذا الاتجاه بكل سهولة. لو غلطت في نقطة البداية مثلا انت ترسم ما تبغى تبدأ من هنا، مجرد انك تسوي اسكيب عشان ما تطلع من الامر، اسكيب تو ديسلكت. ولو انت ترسم وحبيت تطلع من الامر تماما تضغط على السبيس بار عشان يروح لك الاداة السلكشن. لو بنرسم باستخدام السيركل نختارها من التولز نفس أداة الريكتانجل، أو نروح من قائمة درو شيبس بعدها سيركل أو سي على الكيبورد اختصارها. نبدأ نرسم، مجرد نحدد نقطة البداية ونقطة النهاية. من المهم نعرف انه السكتشوب ما فيه سيركل، يعني كل سيركل عبارة عن سيجمنت. لو انتبهنا بديت ارسم في السيركل، نشوف هنا بيسألني عن عدد السايدز وبعدها الراديوس. اسكيب السايدز، نقدر نحدد السايدز قبل لا نبدأ، مثلا 50 وبعدها نبدأ وبعدها نحدد الراديوس مثلا وانتر. نلاحظ من الهنت اللي عندنا هنا انه احنا نرسم نقدر نضغط على الكنترول، خلينا اسوي زوم، كنترول وبلس او كنترول وماينس علشان اقلل او ازود عدد السيجمنت. وممكن تستخدم الكنترول والبلس والماينس بعد ما تخلص الرسم مباشرة. مثلا رسمت حبيت تغير تزود او تقلل السيجمنت، تستمر في الضغط على كنترول بلس او كنترول وماينس. طيب لو طلعت من هذه الأداة ورحت اشتغلت على شيء ثاني، رسمت بعدها رجعت وحبيت تغير رأيك في عدد السيجمنتس، هل في حل؟ ايوه، مجرد انك تسوي له سيلكت، تروح من الديفولت تري انتيتي انفو، بعدها من السيجمنتس تغيرها هنا مثلا 60 انتر، راح تصير سموث. لو ما عندك هذا الديفولت تري تروح من الويندو ديفولت تري وتحددها من هنا. فبكذا نكون عرفنا الثلاثة طرق اللي نقدر نزود فيها السيجمنت، اما قبل الرسم باني اسوي سيركل احدد عدد السايدز قبل لا ابدا، او وانا ارسم خلال الرسم اضغط كنترول بلس او كنترول ماينس، او بعد ما ارسم مباشرة استخدم نفس الاداة كنترول وبلس وكنترول وماينس، او بعد ما اكون رسمت وتحركت في البرنامج او سيفت وسكرت اروح من الانتيتي انفو، مجرد اني اسوي سيلكت على الباوندري يطلع لي واغير القيمة من هنا. نفس باقي التولز نستخدم الاسكيب كي، واحنا مثلا بدأنا الرسم حابة ابدأ بداية معينة او غيرت ابغى ارجع انه اضبط عدد السايدز، مجرد اني اضغط الاسكيب كي بيحتفظ لي يعني بيكون على الكيرسر نفس أداة السيركل، ونقدر نضغط لو حبينا نخرج من الأمر تماما الاسكيب كي. وأكيد نقدر نستخدم الأسهم علشان أغير الدايركشن، مثلا لو حبيت أرسم باتجاه مختلف أقدر قبل لا أرسم مثلا سيركل أقدر أرسم بهذا الاتجاه، أو أقدر أرسم بهذا الاتجاه مثلا قبل لا أبدأ أغير الاتجاه بحيث أني أرسم بهذا الاتجاه. وهذه كل المعلومات الأساسية اللي تحتاج تعرفها عن أداة السيركل. اتعرفنا على أدوات الرسم الأساسية اللي هي اللاين والريكتانجل والسيركل. الآن بنتعلم على أداة اسمها بوش وبول، نستخدمها لتحويل أي 2D شيب ل 3D. نلاقيها إما من التولز من هنا، هذه الآي كلها، أو هنا، ونلقاها كمان من التولز بوش أند بول واختصارها P على الكيبورد. نروح للفيس اللي نبغى نسوي له بوش، نفس أداة اللاين، ما في داعي أستمر في الضغط، مجرد الضغطة الأولى بعدها أتحرك للدايركشن اللي أبغى أسوي له بوش. نقدر نشوف في الميجرمنت الديستنس لما نوصل للقيمة اللي نبغاها ونضغط انتر، أو نقدر برضو ندخل قيمة معينة مباشرة، مثلا 2 متر
وانتر، وممكن انه نروح الريفرنس معين مثلا هنا او هنا او هنا، اي شيء مرسوم عندي ممكن استخدمه كريفرنس. لما نروح لشيب جديد هو بيكون حافظ عندي اخر قيمة دخلتها، ضغطت دبل كليك بيوصلني لنفس النتيجة. لو سويت سلكت للفيس بعدها ضغطت على الكيبورد بي او اخترت الاداة، ممكن من بعيد اقدر اسوي بوش. نختار الفيس، نروح اداة البوش، نقدر نروح من هنا ونرفع هنا او مثلا هنا زي ما احنا شايفين. لو رحت وسويت الحين هذا بوش دبل كليك بيطلع لي على اخر قيمة دخلتها. وعادة نستخدم أداة البوش والبول نسوي سبتراكت من موديل معين. يعني مثلا عندي هذا الشيب وحبيت أرسم داخله سيركل، بعدها استخدمت أداة البوش، اخترت الفيس، أبغى أسوي له بوش، نروح مثلا لين هنا، شفنا صار عندي زي فويد في الموديل. طبعا أي شيء تقدر ترسمه، وبعده مثلا لو تخيلنا هذا مثلا هاوس، جينا رسمنا له دور، حبيت بس أسوي له يعني موف لدرجة معينة، أو نستخدمه للرسم مثلا ويندوز، سويت بوش. لو أبغى أفتحه للآخر أضغط لما أوصل، لاحظ إنه في زي نقطة حمراء تطلع لي ومكتوب on edge، نضغط عليها وكذا يكون انفتح لي الشكل للآخر. الميجرمنت تول هي أداة لها كذا استخدام، ممكن من اسمها نقيس باستخدامها، أو نرسم جايد لاين باستخدامها، وأخيرا ممكن نسوي ريسايز للموديل بالكامل. نختارها من التول بارز، إما من هنا أو من هذا التول بار، أو من أداة من قائمة التولز نروح للتيب ميجر واختصارها تي على الكيبورد. لو نروح لأي فيس واستنينا شوي بدون ما نضغط، بتجيني معلومات في يلو بوكس اوتوماتيك، سواء فيس او edges او بوينتس. بس تستنى شوي بدون ما تضغط بيعطيك معلومات كاملة عن هذا الفيس، نقطة معينة او لاين. لو تعرف مسافة بين نقطتين، مجرد انك تضغط النقطة الاولى تستمر حتى لو ما ضغطت النقطة الثانية، بيطلع لك اوتوماتيك اليالو بوكس نفسه يقول لك القيمة، او في الميجرمنت بوكس اللي على اليمين بتعرف القيمة بين مسافتين او بين نقطتين. في سكتش اب في جايد بوينت وفي جايد لاين، نقدر ناخذ نقطة معينة نبدأ ونحط نقطة وكذا يكون عندي رسمت جايد بوينت. لو أبغى أرسم جايد لاين مثلا من هنا لين بداية الباب أخذتها بريفرنس، أو من هنا لين بداية حد الويندو مثلا أخذ لي ريفرنس، أو من النقطة هذه للمنتصف أخذ لي ريفرنس. لو نبغى نرسم جايد بوينتس نفس الشيء، نضغط النقطة الأولى، نضغط النقطة الثانية، النقطة الأولى، النقطة الثانية، وهكذا. نقدر نرسم عدد لا نهائي من البوينتس واللاين. من الأفضل لو تبي ترسم الجايدز ترسمها مع الأكسس. نقدر نستخدم الأسهم to lock direction نفس باقي التولز. يعني لو رسمت من هنا، لو ضغطت الأسهم أقدر أحدد الدايركشن اللي أبغى أرسم عليه. لو نبغى نمسح أي من الجايد لاينز نقدر نحدد عليه ونضغط delete. وممكن نستخدم أداة نبي نتعرف عليها بهذا الدرس اسمها eraser، نقدر ناخذها من التول بارز واختصارها E على الكيبورد. بس مجرد اني اجي على اي بوينت او لاين واضغط عليها. لو عندي جايد لاينز كثير في الفيو بورد وابغى احذفهم كلهم، نروح من edit delete guides وبيحذف لي اياهم كلهم. لو ما ابغى احذفهم بس ابغى اخفيهم وارجع اظهرهم، نروح من view guides او نظهرهم view guides.
وممكن نستخدم الميجرمنت تيب علشان نسوي ريسايز للموديل. نضغط نقطة البداية ونقطة النهاية ونكتب القيمة اللي نبغاها. مثلا نسوي انتر، بيسألني اوتوماتيك do you want to resize the model، وبعدين كاتب لي نوت انه لو سويت ريسايز بيسوي ريسايز لكل الاوبجكت اللي موجودة في الفيو بورت. لو سويت يس سوى الكل شيء موجود ريسايز، ما هو بس اللي حددت عليه. البروتراكتور تول هي أداة المنقلة في البرنامج، تستخدم إما لقياس الزوايا أو to create guideline. ناخذها من اللارج تول سيت هنا أو من التولز بروتراكتور وما لها أي اختصار على الكيبورد. لما نتحرك بتتغير اوتوماتيك من فيس للفيس. طبعا نفس أغلب الأكشنز والتول نقدر نستخدم الأسهم اللي على الكيبورد علشان نسوي لها لوك لاتجاه معين. لو بنستخدمها نقيس، تضغط 3 ضغطات علشان تقيس أي زاوية. الضغطة الأولى إنك تحدد الفيرتكس، الثانية الاتجاه، الثالثة الزاوية. تقدر تدخل قيمة معينة أو تستنى لما تجيك القيمة اللي تبغاها داخل هذا البوكس. مرة ثانية لو نبي نرسم جايد لاين نفس الطريقة، النقطة الأولى الفيرتكس، الثانية الاتجاه، الثالث الزاوية. ممكن نقول انتر وكذا صار عندي الزاوية اللي أبغاها. لو بنحذف أي جيومتري جروب أو كومبوننت أو جايد لاين نقدر نستعين بأداة الإريزر. ناخذها إما من التول بارز أو من تولز إريزر، اختصارها على الكيبورد E. لو جيت بمسح نلاحظ إنها ما تمسح أي فيسز، لكن لو جيت عند edge ومسحت نلاحظ إنها بتمسح الفيسز المتصلة بالإدج اللي مسحناها. لكن لو رحت جروب أو كومبوننت لاحظنا إنها مسحت الشيب كامل. بنشرح الجروب والكومبوننت والفرق بينهم وكيف نحذف بس فيسز أو أجزاء منهم وكل الفروق في درس قادم إن شاء الله. لكن لو نبغى نحذف فيس معين، يعني لو أبغى أخفي هذا الفيس، ممكن الاختيار الأول إني أضغط left بالماوس left كليك وأسوي hide. لو أبغى أسوي له unhide أسوي select وأضغط نفس الشيء وأسوي unhide. أو ممكن أحدد على الفيس وأروح من قائمة edit وأسوي hide أو أضغط حرف ال N وممكن نسوي unhide. اخترنا الفيس edit hide. لو أبغى أرجعه إما أني أسوي select أسوي unhide أو من قائمة edit نفس الشيء أسوي unhide. إما أي object أو face أنا سويت له select، أو الآخر شيء أنا سويت له hide، أو الكل الفيسز اللي سويت لها hide في الموديل فبيطلع لي إياها كاملة. وممكن نضغط على أي فيس ونضغط N سوالي hide، ممكن نختارها نسوي unhide. وثالث اوبشن نسوي فيه hide أو إخفاء لأي edge بدون الفيس باستخدام الإريزر على الكيبورد، أو نقدر نلقاها في التولز. لو شفنا في الهنت هنا مكتوب الشيفت تو هايد وكنترول للسوفت أو سموث، فلو رحت ضغطت وحطيت شيفت بيخفي لي الإدج بدون ما يمسح لي أو يخفي لي الفيس، يعني حافظنا على الفيس بس مسح لي أو اخفى لي الإدج. فمثلا لو جيت رسمت هنا وحبيت أخلي الفيس هذا بدون أي إدجز نستخدم أداة الإريزر، نضغط الشيفت وكذا ألغالي الإدجز، لكن الفيس حافظنا عليه. الأوفست تول نستخدمها لو نبغى نكرر نفس الشكل إما داخل أو خارج شكل معين. نلقاها من هنا أوفست، أو من هنا من التول بارز، أو نروح من تولز نختار أوفست واختصارها F على الكيبورد. لو عندي شكل معين مثلا حابة أسوي له أوفست، نضغط على الأف، نروح للإدج، نضغط، أقدر أدخل قيمة معينة
وأقدر أستنى لما تيجي القيمة المناسبة وأضغط الجوا أو البرا الشكل. طبعا لو ضغطت دبل كليك راح يعيد لي نفس القيمة ونفس الدايركشن، نفس أداة البوش والبول لو تتذكر. من الأوامر المهمة في البرنامج واللي بتساعدنا نقسم لاين الأجزاء متساوية ومنها نقسم فيس أو سيرفس الأجزاء متساوية هو أمر divide. نسوي سيلكت أي لاين وبعدها نضغط في الماوس كليك ونروح الأمر divide. مجرد إني أضغط عليه بيطلع لي نقاط حمراء. لو بس حركت تحت أو فوق بيزيد أو يقلل عدد النقاط. نقدر نشوف من السيجمنت اللي على اليمين عدد النقاط، وممكن ندخل مباشرة عدد النقاط اللي أبغاها، مثلا 5 وأنتر. بعدها نستعين بأداة اللاين ونبدأ نرسم. يكون عندي هذه النقطة أوصلها في هذه النقطة، ومثلا أتحرك هذه النقطة في هذه النقطة وهذه وهكذا، وكذا صار عندي فيس بأجزاء متساوية. يفيدنا في الخزاين، في رسم مثلا واجهة معينة، يكون جدا مفيد وفعال. بس حابة قبل لا نختم الفيديو أنبه على معلومة مهمة. لو نبغى نسوي تراجع عن آخر أمر سويناه نقدر نضغط كنترول زد نرجع في الأوامر بالتدريج، أو لو نبغى نسوي ريدو كنترول واي رجعناهم، أو من قائمة edit undo وريدو والمكتوبة عندهم الشورت كت. أما لما تكون في الأمر مثلا بترسم شيء معين وحبيت تطلع بس تخلي التول موجودة معاك تضغط الاسكيب كي، أو لو تبغى تطلع من الأمر تماما تضغط السبيس بار وكذا بيطلعك من التول. وبكذا نكون وصلنا لنهاية الدرس الثالث. أتمنى يكون الشرح واضح وبسيط. لو عندك أي سؤال أو استفسار عن هذا الدرس اكتب لي في التعليقات. في الدرس القادم إن شاء الله بندخل بلان ونبدأ نرسم ونطبق عليها، نسوي اكستراكت للوول، وممكن نضيف الدورز والويندوز، وبالتطبيق راح تبان كل هذه الأوامر اللي أخذناها. نفس ما قلت لك لا تنسى تشوف الدروس السابقة. أترككم هنا في أمان الله.